بما إن بموسم المشمش رح نكمل معاكم بالوصفات الصيفية ونعمل كمية كبيرة من المربى ونحفظها للشتاء حسب الميزانية طبعا. مربى المشمش بيعتبر من أطيب المربيات وأسهلها وبزبط معاكم من أول مرة. أنا نزلت طريقته قبل على القناة بس كان التصوير مش واضح فحبيت أعدلكم إياه كمان مرة. قبل ما نبلش لا تنسوا تعملوا لنا لايك لو حابين تفيدونا. انتهزت الفرصة لأنه سعر المشمش كان رخيص فجبت 7 كيلو. ففي البداية غسلتهم بالمي والخل وبس نشفوا شوي شلت منهم البزر، وطبعا لو البزر حلو لا تكبوه، اكسروه وكلوه، كتير مفيد وجدا زاكي. لو ما كان مر طريقة فتحه كتير سهلة، زي ما بتشوفوا بطلع البذرة منه بكل سهولة وبجمع البذر على جهة. ممكن تجربوا كم من حبة وتاكلوا شوي منها لحتى ما تنفلموا وتطلع الحبة مرة وتتضايقوا. وهيك بعد ما خلصت كل الكمية وشلت البذر منها، في البداية راح أوزنهم لحتى أعرف كم أحط سكر. بالنسبة لكمية السكر راح أحط سكر بنص وزنهم، أنا هيك بحب أعمل بالعادة. ولكن في ناس بحطوا نفس الكمية، ولكن بشوف إنه ما إله داعي كل هاي الكمية، وخاصة إنه إحنا ما بنحب السكر كثير. يعني لل7 كيلو اللي عندي حطيت 3 كيلو ونص سكر والنتيجة طلعت ممتازة. ولو حبيتوا ممكن كمان تحطوا 4 كيلو أو أكثر، بس نصيحة بلاش تكثروا سكر قد ما تقدروا، خففوا منه. فحطيت كمية السكر بين المشمش على شكل طبقات زي ما شفتوا، راح أخليها بالثلاجة لثاني يوم. انتوا لا تحشروهم بطنجرة واحدة زي ما أنا عملت، لأنه حيطولوا على الغاز كتير وممكن يفوروا، فانتبهوا لهاي النقطة. حاولوا حركوهم بين كل فترة والثانية لحتى يذوب السكر. وهذا ثاني يوم، وشوفوا كمية المي اللي نزلت منهم. أنا أبدا ما ضفت مي، فرح أحاول بقدر استطاعتي إنه أنا أحرك أكبر كمية بواسطة ملعقة كبيرة لحتى يذوب عندي أكثر كمية أو أكبر كمية من السكر. شايفين ما بيحتاج إن أنا أفرجيكم، المي جدا واضحة ومبينة. بعد هاي الخطوة رح أحطهم على النار وراح استناهم لحد ما يغلوا، وبس يغلوا ضروري تشيلوا الرغوة اللي بتطلع، هاي اللي أنا بشيلها قدامكم، لأنكم لو تركتوها راح تعطي طعم مر وراح يروح تعبكم على الفاضي ومش حيتاكل معاكم المربى. فراح أشيل كل الرغوة اللي بتطلع عندي. شايفين كمية الرغوة؟ بدكم تطولوا بالكم لحتى تخلص كل الرغوة اللي بالكمية اللي حطيتوها. شايفين اللون ما أحلاه وما أنقاه، كتير كتير بصراحة اشتهيت المربى. وراح أحط فوقهم عصير حبة ليمون، بخلي عندي كاسة مي وفرشاية لحتى كل شوي أمسح حواف الطنجرة لحتى ما يعمل السكر عندي كريستالات ويخرب لنا المربى. وبرجع بأكد عليكم تخلوهم بطنجرة واسعة أريح لكم، خاصة لو أول مرة بتعملوا، أو تقسموها بطنجرتين حسب اللي بتشوفوه مناسب. وهيك خلصت الرغوة عندي، فرح أوطي النار وكل فترة رح أضل أحرك فيهم لحتى يستوي المشمش ويتعقد. فبدهم تقريبا 3 ساعات، لأنه الكمية عندي كبيرة وعشان ما أطول بزيادة أجتني فرصة إني أنقلهم بطنجرتين. طيب سؤالكم، كيف رح أعرف متى رح أطفي تحتهم وهل جهزوا ولا لسه؟ لما تشوفوه بلش يتعقد جربوا حطوا شوية بصحن وحطوه بالثلاجة واعملوا خط بإصبعكم، لو ما التقى بسرعة بكون جاهز. أما الطريقة الثانية بتقدروا تكحتوا الملعقة، لو شفتوا أرض الطنجرة زي هيك بيطلع معكم بكون جاهز. والطريقة الثالثة ترفع شوي بملعقة، لو نزل بصعوبة برضو بكون جاهز. انتبهوا بهاي المرحلة أحسن ينحرق، لازم تضلكم جنبهم وتحركوه كل فترة. ديروا بالكم تشيلوا عينكم عليه أو تلتهوا بشغلة تانية، لأنه جد لو انحرقوا حتكون سمة بدن كبيرة، فانتبهوا جد. بس طفيت النار عليهم خليتهم يبردوا على راحتهم، بعدها عبيتهم بالمرتبانات. مربى قشر البطيخ اللي عملته المرة الماضية برضو نبهتكم على هاي الخطوة، انكم ما تعبوه بالمرتبانات وهو سخن، ضروري يبرد على راحته بعدها بتعبوه بالمرتبانات. شايفين قوامه كيف؟
نفس الجاهز، ما فرق عنه باللون، ولكن كطعم أذكى بكتير من الجاهز. وهيك بس خلصت المرتبانات كلهم وخلصت الكمية. شايفين كيف الطنجرة نظيفة وما لزق فيها إشي؟ فعندي ال7 كيلو من المشمش عملوا 5 كيلو مربى، فحرجع أسكرهم كتير منيح بالغطاء تبعهم وراح أحفظهم بالتلاجة، وهيك بكون المربى معنا خلص. زاكي وحرفيا بيستحق إنكم تجيبوا كمية من المشمش وتعملوها مربى، وكتير الشغل فيه ممتع صراحة، ولكن زي ما حكيت لكم بده شوية طولة بال، وديروا بالكم ينحرق. وهيك يا حلوين نكون وصلنا لنهاية الفيديو كالعادة. ما تنسوا اللايك وكومنت لطيف زيكم والاشتراك إذا لساتكم ما اشتركتوا. شكرا كثير على متابعتكم ومع السلامة.